دراسة علم المناعة. توقفنا الحصة الماضية دون الاستجابة المناعية النوعية الخلطية. إذا قلنا بأن الاستجابة المناعية الخلطية هي مناعة فيها يتم تدخل بروتينات خاصة تسمى بمضادات الأجسام أو الكريوينات المناعية، وهي عبارة عن بروتينات توجد في المصل كما أشرنا إليه سابقا. إذن هذه الاستجابة المناعية تتميز بأنها تحتاج لتدخل اللمفاويات تكاثر، ونتحدث عن ما يسمى بمفهوم التعاون الخلوي الذي فيه يتم اللجوء إلى لمفاويات تكاثر لتحفيز اللمفاويات أو لتنشيط اللمفاويات ب، ثم بعد ذلك استمرار مراحل الاستجابة لإعطاء في الأخير مضادات الأجسام التي ستقوم بالمفعول للقضاء على المولد المضاد. Alors on a dit autrefois que la réponse immunitaire humorale fait intervenir certaines protéines qu'on trouve au niveau du sérum. Ces protéines sont appelées des immunoglobulines, IG. Alors on a dit les caractéristiques et les différents types de ce type de protéines. On va parler de ça fois. Et on a dit après que cette immunité humorale fait intervenir des cellules, des lymphocytes T4. On parle de ce qu'on appelle la coopération cellulaire, c'est-à-dire l'intervention des lymphocytes B nécessite des lymphocytes T4 qui vont agir ou bien qui vont aider ces lymphocytes B pour se différencier et ainsi produire des anticorps qui vont atténuer ou bien qui vont attaquer les antigènes. Alors, comment se déroule cette immunité humorale؟ Alors, كيفاش المرحلة أو الاستجابة المناعية الخلية؟ il se déroule en 3 étapes، تتم ب3 مراحل و3 أطوار. الطور الأول اللي هو طور الحد قلنا فيه دائما يتم التعرف على المولد المضاد، وخلال هذا التعرف يتم انتقاء اللمفاويات التي لديها المستقبلات النوعية التي تتمكن من التعرف على ذلك المولد المضاد. شرحنا ذلك الشيء في الفيديو السابق. إذا قلنا بأن بعد ذلك يتم التواصل بهذه اللمفاويات أو تنشيط بعضها البعض عن طريق مواد كيماوية تسمى بالانترلوكينات. إذا قلنا بأن بعد عرض المولد المضاد واكتشاف لمفاويات التكاثر التي لديها المستقبل الذي تعرف على المولد المضاد، هذه اللمفاوية البلعميات أو هذه الخلايا العارضة تقوم بتنشيط هذه اللمفاويات التكاثر التي بدورها ستنتج انترلوكين 2 الذي سيقوم بتحويلها إلى TH، ثم بعد ذلك ستنشط لمفاوية B تعرفت مباشرة على المولد المضاد. هذه النقطة هذه يجب التوقف عندها. بالنسبة للمفاويات B فهي لمفاويات تحمل على مستوى غشائها السيتوبلازمي مستقبل من نوع IgM اللي هو مضاد الأجسام، وهذا المضاد الأجسام يمكن أن يتعرف على المولد المضاد إذا كان هناك incompatibilité au niveau des كان هناك واحد التلائم بين المولد المضاد وموقع تثبيته على مستوى ذلك المستقبل B على المستوى اللمفاويات B. إذا اللمفاويات B لديها القدرة على التعرف المباشر على المولد المضاد دون اللجوء إلى الخلايا العارضة التي تتعرض لها ذلك المولد المضاد. بعد ذلك يتم تنشيط هذه اللمفاويات B بواسطة الانترلوكين 2، ثم بعد ذلك أيضا نتحدث عن الدخول في المرحلة الثانية اللي هي طور التضخيم، الذي من خلاله إذن هذه اللمفاويات B سيتم تنشيطها من أجل التكاثر بواسطة الانترلوكين 4، ثم الانترلوكين 6 سيقوم بعد انتهاء من التكاثر إلى تحويل مجموعة من اللمفاويات B إلى خلايا جديدة تسمى البلزميات. هذه البلزميات هي التي ستنتج فيما بعد مضادات أجسام لديها شكل يتلائم مع ذلك المولد المضاد الذي قام بتحفيز الاستجابة. إذا هذه مضادات الأجسام يتم تنقلها في الدم، وبعد اكتشافها للمولد المضاد تثبت عليه ويتشكل المركب المنيع الذي سيمنع مفعول ذلك المولد المضاد وبالتالي القضاء على المولد المضاد. Alors, on a dit que l'immunité humorale se déroule en 3 étapes, l'induction, l'amplification et l'effectrice. Alors,
On a dit qu'au niveau de l'induction se fait. Alors, ces interleukines sont très importants dans l'immunité, soit humorale, soit cellulaire. On les appelle les médiateurs immunitaires. Alors, on a dit que lorsque cette lymphocyte B est activée grâce à l'interleukine 2 et aussi différenciée par le groupe des lymphocytes B formé après la multiplication, un groupe va être différencié en plasmocytes grâce à l'interleukine 6. Ces plasmocytes vont donner après, vont produire et sécréter des anticorps qui vont être libérés dans nos sangs, ce qui fait que lorsqu'ils trouvent l'antigène spécifique, ils vont se fixer et ainsi former ce qu'on appelle le complexe humain, qui va ainsi atténuer l'effet de l'antigène et l'éliminer. Okay. Alors, ces anticorps, comment on agit? Alors, on a plusieurs مضادات الأجسام عندنا مجموعة ديال المفعولات التأثيرات كيف تؤثر على المولد المضاد. إذا إما ذلك المضاد الأجسام ترتبط بالمولد المضاد سواء كان سمين أو فيروس أو بكتيريا، فهنا يؤدي ذلك إلى إبطال مفعوله. إذا ما يبقاش باقي يطلعنا على الخلايا الهدف ديالو، لأن لكل مولد مضاد خلايا هدف بالنسبة إليه. إذا عندما ترتبط مضادات الأجسام بهذا المولد المضاد فإنه لا يتمكن من الوصول إلى الخلايا الهدف، وبالتالي فإنه يتم القضاء عليه، لأن جميع المولدات المضادة هي كائنات أو عفوا هي عناصر متطفلة، يعني لكي تعيش لابد لها من خلية. إذا منعتها من الدخول إلى الخلية الهدف بالنسبة إليها فإنها ستموت في واحد مدة زمنية معينة، وبالتالي يتم القضاء عليها. الدور الثاني ديال مضادات الأجسام هو تسهيل البلعمة. هنا تسهيل البلعمة لأن كاين بعض البكتيريات التي لا يتم تثبيتها على البلعميات. إذا قلنا بأن البلعميات لديها مستقبلات غير نوعية تثبت بواسطتها البكتيريات من أجل الابتلاع، تحدثنا عن ذلك في الاستجابة الالتهابية. إذا هناك بعض البكتيريات التي لا تثبت على تلك المستقبلات النوعية، وبالتالي فهنا تتدخل مضادات الأجسام لتسهيل بلعمة هذه البكتيريات والقضاء عليها. ثم هناك دور ثاني هو تنشيط عامل التكملة. عندما ترتبط مضادات الأجسام بالمولد المضاد فهنا يتم تنشيط المسار الثاني ديال عامل التكملة، هو كلاسيك اللي فيها يتم تنشيط عامل التكملة انطلاقا من تشكل المولد المضاد. يتم تنشيط C1 ينشط C2 C3 et ainsi de suite jusqu'à حتى نصل إلى تشكل مركب هجوم غشائي كامل. بالنسبة للنوع الثاني من الأسمدة مضادات الأجسام فهي أيضا تساهم في إفراز مواد تنشط مواد قاتلة بالنسبة للبكتيريات أو المولد المضاد. يعني بالنسبة للصورة الوثيقة فهي توضح تأثيرات مضادات الأجسام. Alors les anticorps, ils auront plusieurs effets. Alors, le premier effet, c'est d'éliminer l'efficacité ou bien l'effet de l'antigène, soit la toxine, le virus ou bien la bactérie. Alors la fixation des anticorps sur ces éléments, ils vont induire l'élimination de ces antigènes en éliminant ou bien en arrêtant l'internalisation de ces antigènes dans la cellule hôte. Alors les éléments, bien les antigènes, ce sont des éléments parasites, c'est-à-dire obligatoires, c'est-à-dire des éléments qui nécessitent une cellule pour vivre. Alors ملي كتمنعهم باش يوصلوا ليك لا سيلول هوت راه تقدر عليهم بشكل غير مباشر. النوع الثاني هو le deuxième effet des
antigènes, des anticorps, c'est de faciliter la phagocytose parce que certaines bactéries, les phagocytes ne peuvent pas fixer ces bactéries parce que le récepteur non spécifique au niveau des membranes des phagocytes n'est pas compatible à la forme de certaines protéines dans la bactérie, ce qui fait que la bactérie ne peut pas se fixer sur ces phagocytes. Et ainsi, pour phagocyter ces bactéries, ou bien faciliter la phagocytose de ces bactéries, les anticorps interviennent pour faciliter cette phagocytose et ainsi l'élimination de cette bactérie. Troisième effet des anticorps. Alors, les anticorps, lorsque se fixent sur l'antigène, forment ce qu'on appelle le complexe humide. Alors, le complexe humide, il fait activer le complément par la voie classique. Alors, les anticorps aussi, la fixation de certains anticorps, la fixation des anticorps au niveau des certaines cellules, alors elle va provoquer la libération de certains produits cytotoxiques qui vont assurer l'élimination de l'antigène. Alors, on a ici une figure qui vous montre le cas qu'on vit aujourd'hui, ou ces jours passent, ce sont le cas de l'infection par le virus du coronavirus. Alors, c'est un virus ARN. Alors, le virus, les cellules hôtes, jusqu'à maintenant, il y a plusieurs recherches qui ont dit que la cellule hôte de ce virus, c'est les cellules pulmonaires, les cellules au niveau du poumon. Il y a une autre étude qui a été faite récemment qui a montré le contraire, que ce virus, la cellule hôte des os, ce sont les hématies, c'est-à-dire les globules rouges. Alors on va considérer que le virus est la cellule hôte de virus, c'est la cellule du poumon. Hein. Alors le virus, lorsqu'il attaque cette cellule, il va se fixer. Alors on a la figure qui montre comment ce virus se fixe sur les cellules hôtes. Alors la cellule hôte هي الهدف بالنسبة للفيروس. إذا كيفاش الفيروس se fixe sur sa cellule? Alors on a deux récepteurs qu'on trouve au niveau des cellules du poumon pulmonaire. Alors ces cellules, le virus va se fixer sur ces récepteurs. Lorsque le virus se fixe sur ces récepteurs, il va injecter son information génétique. Alors l'information génétique qui se forme d'ARN, elle va être traduite premièrement, elle va être transformée sous forme d'ADN et ainsi durant la réplication de cette de la cellule, on va produire plusieurs protéines et aussi des ARN de ce virus qui vont ressembler pour donner des nouveaux virus qui se libèrent par exocytose de la cellule. Ainsi, la cellule devient une usine pour le virus qui va se propager dans les cellules du poumon, les autres cellules saines. Alors, on a ici une photo qui montre comment le système, ou bien comment le système immunitaire adénal, il ne reste pas stable ici. On regarde le virus, comment il va détruire l'organisme. Non, notre système réagit. Comment il réagit? En produisant des anticorps. Alors, les anticorps qui produisent vont se fixer sur le virus. Et le virus, lorsque les anticorps sont entourés de ce virus, le virus ne peut pas se fixer sur ce récepteur et ainsi on va éliminer sa propagation dans le corps. Et alors le problème, c'est que la réponse immunitaire la réponse immunitaire elle est lente. C'est-à-dire la durée pour avoir des anticorps minimum 7 jours. Alors 7 jours devant le virus, c'est un grand temps pour se propager d'une manière intense et ainsi faire de plusieurs dégâts. Alors le virus, lorsqu'il attaque ces cellules pulmonaires, il va diminuer l'oxygénation des autres cellules parmi les organes qui vont être affectés par ou bien qui vont être influencés par cette attaque, c'est les cellules du cerveau.
numéro les cellules du cœur, c'est-à-dire des organes vitaux. Ces organes vitaux, lorsque l'oxygène n'arrive pas à ces organes vitaux, alors c'est la crise. Alors بالنسبة للصنع معنا توضح الحالة الحالية لمرض منتشر اللي هو كورونا فيروس. الفيروس هو فيروس يهاجم خلايا هدف معينة في الجسم، هي الخلايا ديال الرئة، الخلايا الرئوية. وهذا الفيروس عندما يثبت على الخلايا ديال الرئة فإنه يحقن خبره الذي هو عبارة عن ARN messager, enfin عبارة عن ARN. Alors cet ARN il va se répliquer plusieurs fois et ainsi on va avoir cet ARN va être incorporé à l'ARN سيتم دمجه في الخبريات ديال الخلية، وعندما يتم دمجه في الخبريات ديال الخلية هاد الARN يتم تعبيره ويعطينا البروتينات ديال الفيروس إضافة إلى ARN اللي هو الخبريات ديال الفيروس. تجميع البروتينات مع الخبريات ديال الفيروس يعطينا فيروسات جديدة التي تخرج من الخلية، حيث تصبح الخلية من ديك الساعة تصبح مصنع ديال الفيروسات التي ستنتقل عبر الدم اتجاه ستنتقل لتهاجم خلايا أخرى، وبالتالي ارتفاع الحالات ديال الخلايا المعفنة بالفيروس. إذا هنا صورة توضح كيف الفيروس يثبت على الخلايا الهدف. إذا يثبت بواسطة مستقبلات خاصة توجد في الغشاء ديال الخلايا ديال الرئة، خلايا رئوية، وبالتالي الفيروس سيهاجم الخلايا لأن عنده هذه البروتينات اللي هي بروتين S التي تتلائم مع هذه المستقبلات. إذا هنا صورة توضح أن جسم المناعة ديالنا أو جهاز المناعة ديالنا لا يتوقف، لا يقف هكذا، بل يقوم بردة فعل التي تتمثل في إنتاج مضادات أجسام مضادة للأجسام تثبت على الفيروس وتمنعه من التثبيت على الخلايا الهدف. لأن هذا الاستجابة المناعية كاينة، ولكن المشكل هو أن ردة الفعل ديال الجسم تكون بطيئة جدا، لأن إنتاج مضادات الأجسام يتطلب ما بين 7 إلى 10 أيام، وفي هذه الحالة فإن الجسم هذه المدة الزمنية فهي طويلة جدا وتسمح للفيروس بالقيام بمجموعة من الأضرار في الجسم ديالنا. إذا بالتالي فإحنا تتبين بأن الجسم ديالنا كيدير واحد الاستجابة مناعية خلقية، وكذلك بالنسبة للخلايا المناعية وبالنسبة للخلايا الرئوية التي يكون بها الفيروس فإنها تكون خلايا معفنة، وبالتالي فإن الخلايا المعفنة سيتم مهاجمتها بواسطة استجابة مناعية أو تجنيد استجابة مناعية خلوية للقضاء عليها. وبالتالي فإن في الطبيعة عندما يتم دخول المولد المضاد إلى الجسم فإن جميع الوسائل المناعية تجند للقضاء على ذلك المولد المضاد. يعني بالنسبة للحالة ديال الفيروسات فإن المناعتين تتدخل، يعني المناعة الخلوية والمناعة الخلية كيفما كان الفيروس، يعني سواء الكورونا فيروس أو فيروس الزكام، فيروس السيدا. إذا بشكل عام جميع الفيروسات يتم تجنيد المناعتين معا للقضاء عليهما، يعني المناعة الخلوية والمناعة الخلية. في حالة المواد مثل السمين ديال فئة ولا سمين ديال شي بكتيريا، فإن ذلك المادة يتم تجنيد استجابة مناعية خلطية. أما بالنسبة للخلايا السرطانية أو الخلايا الأخرى التي تم تغيير الخبريات ديالها أو الخلايا ديال التطعيم، فإن هذه الحالة هذو يتم تجنيد استجابة مناعية خلوية. إذن هنا واحد الخطط عامة تبرز المراحل ديال الاستجابتين معا. إذا عندما نقارن وعندما نلاحظ هذه الصورة تبين لنا بأن واحد النوع من الأنفويات تكاثر فهي تشترك في المناعتين معا، يعني المناعة الخلوية وكذلك المناعة الخلية، وبالتالي فهذه الأنفويات تكاثر
أو بالأحرى هي محور المناعة. يعني إذا تم القضاء على الليمفاويات التكاثر فإن لا الليمفاويات بي ستنتج أو ستتحول إلى بلزميات لإنتاج مضاد الأجسام، ولا خلايا التويت ستتحول إلى خلايا قاتلة للقضاء على الخلايا المعفنة. إذا انتهينا من المحور الثاني ديال المناعة اللي هو الوسائل المناعية. إذا بقى لنا محورين خفيفين لنهاية الجزء ديال المناعة.